يجي فوق ال digastric. stylohyoid. stylohyoid. اللي يطب اول وحده styloglossus، واللي يطب اخير وحده stylopharyngeus. زين، ذيك المستطيل شنو؟ وين؟ هاي هاي العرض، اي هاي. يلا تقولون. لا، constrictor. لا، مو constrictor، هاي. وين؟ هاي. cricopharyngeus. فوق ال mylo. وين هاي؟ لا، اللي يمها. هاي. فوقها. فوقها، اي هو اشر عليها قبل شويه. هاي. يلا انتوا قولون. cricopharyngeus. انا اقول constrictor. لا، هي بيها glossus. levator تنسى. myloglossus. لا، constrictor. انا اظل palatopharyngeus، myloglossus. superior constrictor. من تطلع من ال lateral وهيك تروح. ماكو mylo. هاي الثانية. hyoglossus. palatogloss. hyoglossus. hyoglossus. لك شنو انا يا جاي؟ والله قصدها انا، بس انا قلت myo. hyoglossus. هم حددوهم كلهم بغض. hyoglossus. يعني من ال hyoid. لا، انا ما اقول يا دكتور hyoglossus لو ما مبين. ديش اللي يصير دي، بس هنا كلش حلو. ها، هسه صار عندكم بعد. بهاي الهوسه. نعم. نعيد بهاي الهوسه. إيه. ها بنات. بس ال lateral pterygoid ذيك. وين؟ ال lateral pterygoid وين؟ ذيك فوق. stylopharyngeus، deep deep، هنا هنا. ها، ما تبين من يمك. لا. هسه بنات، ايش صار عندي؟ هذا ال tongue مو؟ وهاي؟ genioglossus. genioglossus. هاي وراها وحده قلنا. geniohyoid. mylohyoid. anterior digastric، وهاي hyoglossus، واللي يطلع من ال styloid اول وحده. stylohyoid. ثاني وحده. styloglossus. styloglossus. stylopharyngeus. خلصنا؟ خلصنا هذا. زين دكتور، ماكو غير هنا ذني؟ ما نقدر نصرهن؟ لا، احنا 5 دقائق، شلون نشرحهم؟ دقيقة، هو كل واحد دقيقة. لا، اذا دقيقة بس شنو؟ نشيل نفصلهم اذا نقدر. وين؟ هاي. شنو؟ ها؟ constrictor هذا. منع يعني. constrictor. هاي inferior. superior. لا تحددون. superior. اسكت بدون تعب، هذا خلصت. خلصنا؟ يعني ما constrictor. اعطيني يدك. احنا الولد قليلين، نشرح لهم ونخلص.